شعرية شعرية. السلام عليكم عمو. هلو عمو. ليش شعرية؟ عمو 3 بلف. عمو هاك انطيني. عمو هاك يلا. وشعرية شعر بنا. شعرية شعر بنا. وين ولي وين با. وين ولي وين با. وشعرية شعر بنا. وشعرية شعر بنا. ابات بالدربونه طفرت علي بزونه، ابات فوق الحيطان طفرت علي النسوان، ابات فوق الحيطان طفرت علي النسوان. يمتى يجينا رمضان، يمتى يجينا رمضان، يلو لهذا عيدان، يلو لهذا عيدان. صوم صوم يا عيدان، صوم صوم. وشعرية شعر بنا. وين ولي وين ابات، محمرات مبدلات، ويلا يلا يا بنات، محمرات مبدلات، ويلا يلا يا بنات. وهذا شعر بنات. وين ولي وين با. وهذا شعر لميس، اليوم جمعة مو خميس. وهذا شعر لميس، اليوم جمعة مو خميس. التوزيع الشبكي علي العبودي. شعر بنات. شعرية شعرية. السلام عليكم عمو. هلو عمو. ليش شعرية؟ عمو 3 بلف. عمو هاك انطيني. عمو هاك يلا. وهذا شعر نور. وشعرية شعر بنا. وكل عيد وسرور. وين ولي وين با. وهذا شعر نور. وشعرية شعر بنا. وهذا شعر سوزان متروس كله ذبان. وهذا شعر سوزان متروس كله ذبان. فوق الحيطان طفر علي النسوان، يمتى يجينا رمضان، يمتى يجينا رمضان، يلو لهذا عيدان، يلو لهذا عيدان. صوم صوم يا عيدان، صوم صوم. وشعرية شعر بنا. وين ولي وين ابات، محمرات مبدلات، ويلا يلا يا بنات، محمرات مبدلات، ويلا يلا يا بنات. وهذا شعر بنات. وين ولي وين با. وهذا شعر لميس، اليوم جمعة مو خميس. وهذا شعر لميس، اليوم جمعة مو خميس. وهذا شعر بنات. وهذا شعر بنات. الهندسة الصوتية والتوزيع سيد حسام الجبري بصوت أحمد المارنز. المنتج المنفذ لهذا العمل مهتدى البصراوي وسجاد الساعدي وعلي البغدادي. التوزيع الشبكي محمد البرصة وكظم الجعاري. وإلى اللقاء.